السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في درس جديد ندرس مادة الفرنسية المستوى أولى إعدادي باركور فرونسي. واعتذر بزاف لأن اليوم غادي تسمعوا الضجيج بزاف، لأن كاين العائلة وكاين الضياف والدراري الصغار ما عارفين الضحك والهضرة. دونك هذا ما كان إضافة نشوفو هاد المشيشات الفنيكيشات في الناس كتكون عندها في الستاري وكنهزها وكنجيبها لعندي وكتمشي للستاري وكنهزها وكنجيبها لعندي، يعني كنحاول نولف لها انها تناس عندي. الحمد لله ولات كتجي وكتناس عندي مع الوقت. اوكي ما عليناش نكمل. كنا وصلنا في الصفحة 109. 109 السؤال تيقول غادي نديرونجا شويه لان هادي جالسه في رجليها، غادي نديرونجا مع التصوير ماشي مشكل. اون مابويون سيغ سو كالندري جو برودوي اورالمون. كنحاول انني نصور نتبع بستيلو احسن من اليد، لان شوف نجيب كتبين صبعكم كيفاش كتخطين الاخر. Donc je produis oralement des actions où j'emploie des indicateurs suivants: demain, hier, aujourd'hui. بحال ديما الدرس راه قرينا حتى طيبناه. الفيديو السابق اللي قبل من هذا غادي تفهموا مزيان، واصلا الدرس مفهوم ما فيش شي صعوبه. هذه هي مذكره مثلا ديال 2017 2018 غادي نتهضروا على التواريخ هادو: demain, hier, aujourd'hui. demain هي غدا، hier هي البارحه، aujourd'hui هو اليوم. بحال تقول اليوم شنو درت تصرف الفيغ في البريزون، وغدا شنو درتي والبارح. دونك الدرس ساهل فيه حاجه بسيطه، انا خديت شي جمل ودرتهم. هنا درت دوما لو 13 دو 2021 2021. هاد التاريخ هذا دازت لان في هذيك الوقت كنت درت هاد الفيديو. ممكن نبدلها 13 ندير اليوم، ولا نتوما ديروا التاريخ ديال اليوم ولا ديروا فيه الدرس والشهر والعام شنو غادي ديروا لاخر. demain le 13 de 2021 je sortirai au pique-nique، يعني غدا نهار 13 جوج 2021 غادي نخرج في نزهة. hier le 12 de 2021 يعني اليوم 13، البارحة اللي يكون 12 le 12 de 2021 j'ai joué avec ماشا، تلعبت مع القطيطة ديالي ولا مع القطة ديالي. اوكي خصكم ديروا داكشي يكون متزامن ومتقارب. هنا درنا الفيرب جوي في باسي كومبوز لان كنهضروا شي حاجه جاز، وهنا في الفيتور شي حاجه غادي تجي من بعد. كل زمن عنده الحوايج ديالو. هنا aujourd'hui le 14 de 2021 je prépare mes leçons. اليوم 14 جوج 2021 كنوجد الدروس ديالي. هادو غير امثله، تقدروا نتوما تبدلوا التواريخ على حسب الدرس اللي تخدموا داك النهار. وكل حاجه وعندها. هنا درنا البريزون لان كنهضروا على aujourd'hui، هنا ايير درنا باسي كومبوزي، وهنا درنا الفيتور لان نهضروا على دوما. الا كان هادشي صحيح درتو هادشي صحيح راكم كتجيبوا النقاط مزيانين. ندوزو عاوتاني السؤال الثاني. السؤال الثاني تيقول جو برودوي دي بوتي تيكست دو 3 فراز شاكان ا بارتير دي بلانين سي لوسو. نفس الشيء، يعني السؤال كيتعاود من هادي. هنا لاندي والاثنين ثلاث الاربعاء الخميس كور ما الدروس ريكرياسيون استراحة، ديجوني هو الغدا، ريكرياسيون استراحة، اتولي الورشة. المهم هنا كتقول شنو درتي اليوم وغدا بحال هادشي درت دابا، كتنوي شويه وصافي. هنا بالنسبه ليا درت لو ماردي دي 8h à 8h50، يعني نهار ثلاث من 8 حتى ل 58. اوكي غادي نكملو. اللي عنده شي مش ولا شي مشى في الدار يتهلا فيهم الاخر مشاش كيعصبوا شويه. حتى انا هاد المشى هادي بالمرات كنقول راه ديال لاصا، ولكن في نفس الوقت كنرجع كنغوش على داك شي حاجه، كنرجع كنلعب معاها كنشري ليها. ما زوينين صراحه المشيشات. اوكي نكمل الموضوع ديالنا. بالنسبه درت انا لو ماردي دي 8h à 8h50 جو في لو لوسون، جو في لو كور. كندير الدرس يعني من 8 حتى 58. مشينا للبلانين التخطيط. شنو قلنا نهار ثلاث لو ماردي يعني من 8 حتى 58 كندير لو كور، جو في لو كور. اوكي نمشي عاوتاني الايير اللي هو البارح. جي في مون ديجوني تغديت لو لاندي نهار اثنين مع 12 25 حتى ل 13 و 45، يعني 12 و 25 حتى لجوج لارو. داكوغ هنا ايير قلنا هنا الثلاث ايير. هنا مثلا هضرنا على هنا من 12 و 25 12 و 5 حتى ل 13 و 45 كندير لو ديجوني. مشي عاوتاني دوما نافي الناس مكتخنش نمشى الناس بعد الصباح كتفيقني. هنا دوما
Le mardi du... ماشي نقلت الكاميرا. Demain, le mardi du 11h35 à 12h25 je serai à France. يعني غدا نهار 3 من 11:35 حتى 25 غادي نكون في فرنسا. هادو فقط أمثلة. اوكي هنا غادي ندوزو للسؤال. قال لكم j'emploie dans le texte de les indicateurs suivants. من خلال النص نديرو هادو ce jour là la veille le lendemain. راه هذا A و B. راه هذا وهذا نفس الشيء غير هنا بلاصت إياغ أديرو إياغ هاهي أوجوردوي. يعني مهم تقدروا تعاودو كاع نفس النص ماشي مشكل. الا تكتبو نتوما جمل من عندكم تدربوا صافي. اذا راه ما درتوش راه بي هو بلا ما نعاود نكتب. نمشيو دابا للصفحة 110. 110 شنو كاين فيه؟ قال لكم dans le cadre d'un voyage de 3 jours في اطار السفر ديال 3 ايام organisé par notre établissement اللي تنظم من طرف المؤسسه ديالنا pendant l'année ديال داك العام. j'ai noté tout ce que j'ai fait. درت كاع داكشي درت aujourd'hui اليوم après 6 mois اليوم من بعد 6 شهور je décide de raconter ce voyage. قررت نعاود واحد السفر. نتوما كتعرفوا المجالس تكونوا الرحلات كتسافروا كتنزلوا الى اخره. كاين لو جور دو فواياج نهار ديال السفر تيكون فيه الغيفي الاستيقاظ والديبار دو ليتابيسمون انطلاقة المؤسسة. لو جور دافون نهار قبل بريبار لا فاليز كتوجد حوايج كل باليزا دوميطو كتنس بكري. ولو جور ابخي فيزيت دو مون كتزور المآثر ولا شي بلايص الى اخره. هنا قال لك نهضروا واحد النص اللي من هذا وديجا عندي ديجا كتبت شي حاجه. ها هي غادي نقراها لكم ونحاول نشرحها لكم. غير هو اول حاجه باش نسالك فاش تيقول لكم تكتبوا واحد الغيسي. فاش تيقول لكم تكتبوا واحد الغيسي تتبعوا واحد المراحل. تجيو لنا المراحل هادو فين كاينين ها هما ديما كلشي من القواعد. نهار كتخالف القواعد راسك غادي تلف. حتى انا كنمشي للقواعد. لا قلنا نعاودوا واحد الغيسي واحد الحاكي ولا واحد السر. ها هما ليكسبرسيون دو طون كتستعمل هادي في المقدمه باش كتبدا في ديبي دو غيسي. وهنا في الوسط الاحداث كتستعمل الفقره الثانيه شي وحده في هادو اي وحده درتيها صحيحه. والفقره الثالثه كتستعمل شي وحده. هادو عليهم 3 نقاط 4 حتى 5 تقريبا على حسب الاستاذ. فهمتوني؟ يعني هادشي اللي درت هنا هو درت لي انديكاتور دو طون باش كنبداو المؤشر الزمن لاني ديرنيير. والفقره الثانيه درت فيها لو 14 2020 التاريخ. والفقره الاخيره درت فيها على طومبي دو لا نوي في عند سقوط الليل. فهمتوني؟ انت دابا كنصور فيديو كلا ما نمشيش. اوكي هادشي اللي كاين هنا. يعني باش كاع ما كيعرفش يكتب راه شرحت لكم الافكار وشرحت لكم بزاف د الحوايج وديروا غير هادشي يكون منظم راه تجيبوا بعدا النقاط. حنا غادي نبداو. L'année dernière, notre établissement a organisé un voyage à Marrakech. J'ai préparé ma valise et j'ai dormi tôt. واحد الحاجه فاش كتكون كتهضر في الباسي من الاحسن تستعمل الباسي كومبوزي. الباسي كومبوزي تيكون بزاف في الساد ولا في الحكي. حتى لا بارفي تيكون حتى الباسي سامبل ولكن الباسي كومبوزي ديال الحكي اللي كنتو كتعاود. دونك انا درت لاني ديانيير المؤسسه ديالنا نظمات واحد السفر لمدينه مراكش ووجدت لا فاليز ونعس بكري. شفتو الفقره الاولى درت شي خفيف بسيط ما درتش شي تعقيد ولا شي امور عادي. اوكي نمشيو دابا على الفقره الثانيه اللي فيها بديت كنحكي على الاحداث. Le 14 2020 10/4/2020 j'ai discuté avec mes parents pour prendre l'accord du voyage. تشاورت مع العباد ديالي باش ناخذ موافقه السفر. Elles ont accepté. وقبلوا نو بريم نادرت واحد اون فوت مع الزربه كنعتذر. Nous prîmes la route vers Marrakech. خدينا الطريق لمراكش. C'est une ville touristique مدينة سياحية. Elle contient des différents malls. فيها بزاف ديال المولات يعني بزاف ديال المراكز ديال بحال تنقولوا حنا المول
بحال نقولوا تقريبا المول هو واحد المتجر تكون فيه بلاصه الالعاب وبلاصه الحوايج الى اخره. ما عرفتش انا بالعربي حنا تنقولوا المول. Et contient un bus de touristes qui est grand et coloré par le rouge. وفي مدينة مراكش لقينا واحد حافلة سياحية ديال الكوار، هي كبيرة وملونة بالحمر، بصح راه كاينة في مراكش. نو غوغاردام ان انيمال كي ايتي تري كونو سي لو سان. شفنا واحد الحيوان اللي كان بزاف معروف في مراكش اللي هو القرد. اريتي غران، كان كبير بزاف، اميزون اي بوالو، ممتع ومزغب، يعني فيه شعر بزاف، اي بوالو. Nous visitâmes l'un des monuments historiques, c'était منارة، وزرنا المآثر التاريخية اللي هي منارة. على tombée de la nuit في سقوط الليل، nous revenons chez nous très heureux. سقوط الليل رجعنا لديورنا بخير. شي ديروا هاد النص هذا تجيبوا احسن نقطة، لان انا ما تعمقش فيه بزاف، ما درتش شي حاجة ما كايناش، شي حاجة صعيبة عادي. درت الافعال في باسي كومبوزي، انا كنهضر شي حاجة دازت. كديروا في الوسخ الافعال، وكتختاروا واحد المكان اللي غادي تهضروا عليه، وكتختاروا واحد الحيوان اللي غادي توصفوه، وشي بلاصه وصافي. المريض ما عنده باس، دونك داكشي تيكون ساهل وبسيط بزاف. وهادشي درت انا، يعني يقدر اي واحد فيكم واخا ما كيفهمش فرونسي يقدر يكتب بحال هاد النص واحسن منه كاع صافي. حيت هادشي ديال السبع عندكم ساهل بزاف. انا عاود نصور لكم باش يبان لكم. تقدروا تبدلوا التاريخ، تبدلوا مثلا ديروا تخرجوا نتوما وشي، يعني بزاف كاين بزاف ديال الافكار. باش نقول لكم تخرجوا مع عائلتكم، لان هذه رحله من دراسيه كتخرجوا من نتوما والاساتذه والاستاذات اصدقاء. تقدروا ديروا لعبتين انت وصاحبك، ولا مشي شي بلاصه وطلع الافكار. داكوغ، دابا غادي نكملوا هنا. وغادا شفويا راكونتي اورالمون لي سيركونستانس دان فواياج، نعاودو الظروف ديال السفر. راه داكشي اللي كتبت هو اللي ممكن تقولوه شفويا، دونك نفس الحوايج كيتعاودوا، بحال التاريخ، بحال الاحداث، بحال الافعال، ما كاينش شي حاجه. هنا نمشيو للنص اللي وصلنا فيه، هو هذا هنا السوجي. Elle vous aide d'arriver d'être parti en voyage pendant les grandes vacances. كنتو سافرتو، دوزتو واحد السفر اللي كبير، شي دي بارون الابا ديالكم، سورتي افيك لي زامون، خرج مع الدراري. راكونتي اورالمون لي سيركونستانس دو فواياج، تحكيو الشفويا الظروف ديال السفر. انا عطينكم بزاف ديال المدن ومنهم مآثر تاريخيه ديال مراكش. انا صراحه يلا عرفت هاد كاع غوتيه دي غابه، المحطه الطرق ديال الرباط، هادي ما مراكش، المناره هذه الكتبيه، وهادي جامع الفنا، وهادو ما عرفتهمش فين كاينين. يعني الناس راه كل واحد مشي مدينه راه عارف المدينه ديالو. هنا هما كيساعدوكم بزاف بهاد الطابلو هذا بحال قاعده كي الشخص او المكان، كون الزمان، او كوا السوجي. يعني هنا كتستعنوا بال. اولا غادي تختار واحد الشخص، كيف تنقول لكم لا تهضروا على واحد الغيسي، كتشدوا واحد الورقه ولا واحد الوصفه ولا واحد الدفتر بوحدو، وكتختار واحد الشخص اللي تهضروا على السميه والكنيه والعمر والمينه ديالو. مثلا نقول لكم محمد في عمره 16 عام، ماشي 16 عام، حنا نقولوا مثلا كاع واحد 25 عام، خدام كيشوتيي ولا خدام سيكوريتي. ناول مكان، واش المنطقه ولا الدوله ولا القريه ولا المدينه فين مشى. طون الزمان، الاني، العام، السيزون، الفصل، اليوم، الساعه. واش الموضوع بريباراتيف، مرحله تمهيديه، الانطلاقه، الاحداث، الغوتور. كاع هادشي راه كتكتبوا هادشي في الوثائق الافكار باش كيسهل لكم بزاف. يعني ديما كتكتبوا الشخص اللي غادي توصفوه، وكتكتبوا لانيمال كيفاش داير، كتكتبوا كاع اللي ما كيعرفش، كتمشي لجوجل مثلا ودير ديكري ان انيمال، وتختار واحد 3 سطور ولا 4 وتكتبهم في الوثائق تحطهم في السرك. هادشي اللي كيمشي، ما كاينش حاجه صعيبه نيتني. بالعكس، الكتاب ديال الباركو فرونسي ساهل بزاف، مازال لوغ شويه قاصح، فهمتوني؟ اوكي، هنا غادي نكملو. هنا غادي ندوزو الصفحه 111.
اعتذر الكاميرا كتضرب بزاف لان كنحرك يديا. جو شوازي اون ديستيناسيون بور مون فواياج، نختار واحد المكان اللي غادي نهضر ليه. انا درت مراكش، تقدروا ديروا اي مدينه. انا جو بريسيز لي انفورماسيون سيتواسيونيل كونسيرنون سو فواياج كومبيتون، تختار المعلومات اللي تهضروا عليهم من خلال هاد الطابلو. او كي الشخص بحال هادشي اللي وريتكم قبل، او المكان كون الزمان كوا السوجي شنو هو الموضوع. هنا جو بريبار مون ريسي اورالمون، كتوجد الموضوع ديالك شفويا. Je me concerte avec mon camarade de table pour l'amélioration de nos de récits. كتشاور نتا والصديق ديالك وكتحاولوا تحسنوا هذاك الغيسي اللي تهضروا عليه. جو بريزونت اورالمون ما برودكسيون، كتقدم شفويا النص، تقدر كاع داكشي اللي كتبت لكم تحفظوه وتقولوا ماشي مشكل. جاميليور مون ريسي ا بارتير دو ريمارك دو مون بروفيسور، وكنحسن الاخطاء اللي درت في الغيسي من خلال الملاحظات ديال الاستاذ ديال الزملاء ديالي. هنا لو ريسي دو فواياج، السرد السفر، كاين بريباراتيف في مرحله الميديا، وكاين الديبار الانطلاقه والفينيمون الاحداث، والغوتور هو الرجوع. الا كنتو كتصنتو الفيديوهات ديالي بزاف غادي تفهموا هادشي. وكاين الناس اللي ولاو كيديروا محاولات وكيكتبوا وكيقولوا لي في التعليقات انا راه استاذ راه كتبنا راه تبارك الله عليكم. اوكي انا دوار مراجعه او ماشي تمارين، ممكن تعطيهم لكم تمارين. هادو مش تمارين، تقول لك خصك دير الافعال باس سامبل الى اخره. هادشي ما كنديرهمش انا، كنقصهم. غادي ندوزو لهنا الصفحه 115. هنا كتلاحظوا ليكتور ان ايدونتيفيي ان بورتري فيزيك. غادي نعينوا واحد البورتري فيزيك، وديجا هضرنا على شنو هو البورتري فيزيك. هي الهيئه، يعني كتشوف الشخص كتحكم عليه، كتعرفوا كيفاش داير. كاين بورتري فيزيك وكاين مورال وكاين توني فيستيمونتير واللباس. هنا كنلاحظوا عندنا جوج شخصيات. اوكي حسن الجندي وهادي الشعيبيه طلال. هنا غادي نقراو النص. اون في دو بوسعاده. Nous l'avions remarqué en entrant à Boussada, à l'heure où le coucher du soleil pose sur la montagne la plus proche une couleur d'un violet soudain. La petite fille se tenait assise contre un mur d'argile crue. Elle pouvait compter 5 ans d'âge. Elle resplendissait de coquetterie mélancolique. Ses chevilles de biche croisées jouaient dans des khalkhals d'argent grossier à ses bras teintés de fils en torsade de métal. Elle avait de grands sourcils démesurés, peints en noir vif sur son front, des yeux profonds entre ses cils épais et une bouche fière aux lèvres bien dessinées. Une étoile bleue marquait chacune de ses pommettes rondes et une flèche bleue divisée son menton. Un tissu déchiré et rougeâtre tordu sur les cheveux laissait voir deux minuscules tresses poussiéreuses arrondies sur l'oreille en corne de bélier. Ses habits en lambeaux laissaient paraître son maigre corps. Ses petits pieds étaient encroûtés par la vase du ruisseau et ses mains étaient brunes ou hennies, d'après Colette, prison et paradis. النص علاش كيهضر؟ النص كيهضر على اون في واحد البنت ديال بوسعاده. بوسعاده هي واحد المنطقه كاينه في الصحراء ديال الجزائر. قال لكم لاحظنا من دخلنا لبوسعاده في الشروق في الغروب ديال الشمس قريب حدا واحد مونطاي الجبل واحد الضوء فيولي فجأة. واحد البنت صغيره كانت جالسه قدام واحد الجدار وكان في عمرها 5 سنين، وكانت كان كيبان عليها الحزن، حزينه بزاف. وكان عندها داك العظم ديال رجليها داير بحال واحد البيش. البيش هو واحد الحيوان ديال الظبي. وكانت كتلعب بواحد الخلخال ديال الفضه ولكن خاشن. وكانت دايره دي في الترصادي في لي بغا ديالها. كانوا عندها حجبانها كبار ولكن ما مقادينش، وعينيها داخلين بزاف، وعندها شنايف يعني مصممين مزيان. والملابس ديالها كانوا انهم مقطعين. غادي نشرحوا شي بعض الكلمات.
الملابس ديالها كان انهم مقطعين وكيدلوا على انها فقيره وما فعلهاش، وكانت دايره في يديها الحنه. داكوغ هادشي شافني كي شافقتي ها. هيا فقت الفنيكيشه، شوفني كي شافقت. اشنو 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 اشوفني كي شاش. اجي لنا فنيكيشه، اجي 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 ديك الفنيكيشه. اجي ديك الفنيكيشه اجي. اش كتنقد عليا؟ شوف انت عند الضفار كتقمش. فنكوشه كتلعب بالستيلو، تلعب بالوراق، تلعب باش ما كان سبحان الله. اوكي فهمنا النص اللي كاين في صفحه 115. هادو هما الخلخال اللي قلت لكم. دابا ندوزو لي كيستيون. 116 انا قال لكم je cite des traits physiques dominants des deux portraits ci-dessous. يعني نذكر هادوك الحوايج اللي فيه كانوا كيوصفوهم على لي بورتري. لو بورتري دو فو شعيبية طلال. اوكي نكملو دابا غادي نوصفو جوج شخصيات. كاين لو بورتري دو فو شعيبية طلال، غادي نهضرو على هاد السيدة شعيبية طلال، ولو بورتري دو فو محمد حسن الجندي اللي هما هادو، اللي هما هاد جوج الناس هادو. داكوغ بورتري دو فو شعيبية. كانت هضر على الدرجة قلت لكم الضا اليوم عامرة بالضيافة الصداع الهضرة. المهم لو بورتري دو فو شعيبية طلال، الا اون بو بلانش، عندها واحد الجلد بيض، الي غروس يعني غليظة عامرة، الا اون بوش دودو، الا لي شيفو نوار دي زيو نوار، وعينيها كحلين. هنا اون بوش دودو هو فمها شتوه غليظ داير بحال هاد الشكل هذا، اون بوش دودو. هذا البورتري ديال الشعيبية من خلال هنا وصفنا هادو. داكشي نقول لكم حاولوا تحفظوا الشروحه بزاف باش ملي تعطي لكم شي صوره تعرفوا انكم توصفوهم. داكوغ قلنا بو بلانش غروس بوش دودو شيفو نوار ديزيو نوار. دابا غادي ندوزو البورتري ديال حسن الجندي. لو بورتري دو فو محمد حسن الجندي، elle est barbue عنده لحية بزاف، elle a des cheveux gris شعرو gris، des yeux noirs عينيه كحلين، elle a un gros nez نيفو كبير، elle a une petite moustache وعنده مستاش صغير، une bouche fine فمو رقيق، elle a de grands oreilles ودنيه كبار. انا وصفت من خلال هذوك التصاور اللي اعطاو لينا تماك. داكوغ كل واحد كيفاش يقدر يوصفو بالطريقه ديالو. انا غادي ندوزو لحاجه اخرى، تمرين اخر. داكوغ هذا هو البورتري ديال المشكله ما البراش، كل مره وقف الفيديو كمل وقف. البورتري ديال حسن الجندي هو هذا. داكوغ دابا ندوزو للسؤال الثاني. شنو قال السؤال الثاني؟ جو شوازي لان دي دو بيرسوناليتي جو في سون بورتري فيزيك سولون لوردر بروبوزي. نختار شي واحد من هاد الشخصيات وندير لهم واحد البورتري فيزيك من خلال هادو اللي عاطينا. بيرسوناج شوازي، الشخصيه اللي اختاريناها كاين حسن الجندي الراجل ولا المراه. انا اختاريت حسن الجندي. كاين فيزاج وجه، شيفو، فرونج باس، غسيل الحجبان، زيول العينين، نيف، بوميت هي ديك الجهه اللي كتكون في الحنيكات، مونطون هو الدقن. هنا بالنسبه انا لحسن الجندي شنو درت بالنسبه للفيزاج غران، شيفو غري، فرون بلا، سورسي غران، yeux noirs, nez grand, pommettes rouges, grand menton plein de barbe. Ok. دابا ندوزو السؤال الموالي. Je lis le texte، أقرأ النص، et je cherche dans un dictionnaire، أبحث عن معجم مرادف كلمة تالي، le sens des mots suivants: cocteauret، grossier، tresse، lambeau. هادو كلمات أنا جبتهم من الديكسيونير، تقدروا نتوما تجبدوهم من الديكسيونير ولا من جوجل. cocteauret عندها جوج المعنى الأول هي souci de plaire en attirant l'attention، comportement qui en résulte.
الاهتمام بإرضاء من خلال جذب الانتباه، السلوك الناتج. والمعنى الثاني ديال كوكتوري هي goût de la toilette souci d'élégance، طعم المرحاض او الاهتمام بالاناقه. انا هادشي اللي لقيت في الديكسيونير او جوجل، تقدروا نتوما تلقاوهم. Grossier, المعنى الأول qui est de mauvaise qualité ou qui fait de façon rudimentaire، الذي هو سيء الجودة أو يتم إجراؤه بطريقة بدائية. أوكي. ندوزو المعنى الثاني. المعنى الثاني qui n'est pas assez élaboré، qui n'est pas assez élaboré approfondi، هو ليس مفصلا بما فيه الكفاية، يعني معمق. والتريس المعنى الأول assemblage de trois longues mèches de cheveux entrecroisées à plat et retenues par une attache، تجميع 3 خصلات شعر طويلة متقاطعة ومثبتة بربطة عنق. هنا كيتخيص بحال كيهضر على الشعر، فهمتوا؟ هنا التخيص كيهضر على الشعر. هنا المعنى الثاني cordon plat fait de fils entrelacés، galon fait de plusieurs cordons، سلك مسطح مصنوع من خيوط متشابهة جديدة مصنوعة من عدة حبال. كوردون هي الكردة. كاين لومبو morceau d'un étoffe déchiré، قطعة قماش ممزقة، شي حاجة مقطعة. لومبو. اوكي. هنا morceau arraché يعني قطعة منفصلة. هنا هنا ثالثا دابا ندوزو الرابعان. ندوزو للرابعان. كيبان لي نوقف الفيديو لان اصلا التليفون غادي تطفى، تالي هاد الفيديو وندير فيديو اخر. هنا رابعا جو ديغاج دو بيرسوناج ديكري، استخرج الشخص اللي وصفته انا تماك. هنا الشخص اللي وصفت، لا اللي توصف في النص، اللي وصفنا في النص هو هي لافي دو بوسعادة، البنت ديال بوسعادة هي اللي وصفنا تماك. خامسا جو غوليف لو ليو اي لو مومون دو لا ديسكريبسيون، لو ليو المكان، مومون اللحظة او الزمن. ليو مكان من خلال النص، مكان اللي هو على مونطاني الجبل، ومومون كوشي دي سولي يعني غروب الشمس، هذا المومون اللحظة بحال لو طون. سادسا j'entoure dans le texte le verbe de perception qui annonce la description. حنا ديجا قرينا في واحد الدرس لي فيرب دو بيرسيبسيون، الافعال ديال الادراك، مثلا راى، تامل، نظر، فواغ، وغادي ابيرسيفوار. وهنا كاين واحد الفيرب واحد اخر اللي في النص ما كاينش قاعده، اللي هو نو لافيون روماركي، يعني كنلاحظوا نو لافيون روماركي. نمشيو سابعا je note les informations qui concernent ce personnage، نقط ولا نكتب المعلومات ديال هذا الشخص اللي كنهضروا في النص. كاين السكس وكاين لاج. السكس هو الجنس واج هو العمر. بالنسبه حنا كنهضروا على هذيك لافي دو بوسعاده هي فيمينا مؤنث، واج عندها في عمرها 5 سنين 5 ans. Maintenant je relis le texte puis je complète le tableau suivant. Partie de corps décrite، داكشي اللي وصفنا في لو كور الجسد. كاركتيزون اوتيليزي الاصاف اللي درنا هنا. بالنسبه لنا السورسي درنا غون، الحجبان كبارين، زيو بروفون، العينين داخلين يعني عميقين، بي بوتي رجلين صارين. اعتذر عنا الضبابه هذه كتكون في الكاميرا، كنحرك التليفون داكشي علاش ليس عليا بشي كاميرا تكون غاليه برو باش نحيد هاد المشكل هذا. بوش فيغ، ليفر بيان ديسيني. انت انا غادي نتوقف لان الفيديو التليفون قرب يتطفى ليا. غنكمل البقيه غادي نلاقيهم في فيديو واحد غادي نلوحهم، ولا غادي نقدر نلوح هذا ونلوح الاخرين من بعد. القاكم في فيديو جديد ان شاء الله. غادي نخليكم الانستا ديالي تحت، كتبوا بكيدو استاذ ملاصقه
انا نكتب عليكم حاجه اصلا في لاشين يوتيوب ما كنعيا ما نقول لكم كتكتبوا لا دو فرونسي اولى اعدادي وما كتكتبوا داكشي باش ما كنطلعش. انا نوريكم الانستا ديالي. هاد الانستا ما غادي ندير فيه لا جروبات لا والو بحال الواتساب. هذا قليل فاش كندخل. يعني حاليا دابا كاين 3 الميساج اون فوا نشوف الميساجات بزاف راه غادي يدخلوا عندي الناس اللي ما عندهمش كونيكسيون ولا اما ماشي كثرت بنادم. علاش بنادم كيدخل بزاف راه ماشي نبقى ندير في الانستا. لان الانستا كندخل لي مره في السيمانه باش نقولها لكم. لا ها هي باش نكتبها. هذا هو الانستا ديالي ويكيدو استاذ. هاكا ملاصقه غادي نطلع لكم الانستا ويطلع لك التصويره ديال لاشين ديالي. اوكي علاش كثرت الميساج باش نجاوب؟ يعني الناس اللي ماشي الناس اللي كيبان لهم في الفيديو وما باغوش يقراو كيدخلوا عندي يصيفروا عليا في راسي. الناس اللي ما عندهمش كونيكسيون ولا ما عندهمش امكانيه يتفرجوا في يوتيوب ولا الناس اللي في الانستا ما نشرح بلا ما يبدا فرعيه. الا كنت تطلع الواتساب تبقى تقول لي اشرح لي راه غادي نبلوكيك بحال الواتس. غنبلوكيك في الانستا. اما بلوكيتك في الواتساب نبلوك الناس اللي ما كيبانش فيهم كاليتي الجوده ولا ما عرفوش يقادو كاليتي الجوده ولا فيديو مضبب ماشي مشكل نصيفط لهم. اوكي وهذا يكون واعد الناس اللي قلال ماشي بزاف. القاكم في فيديو جديد ان شاء الله.